البتراء كانوا يحكموها الجن. هدول الناس مش بشر. وإذا بتضع أذانك على الصخر هيك تسمع صوتهم. أوه جن. في إشي غلط. اسمع، في كثير ناس هون معصبين، أي واحد منهم بيقدر يكون الجن. بالله احنا هون بمدرسة، يعني كل حدا معصب وكل حدا عنده أسبابه الخاصة.